يا شيخ الإنسان، سورة الإنسان ومحمد. والله ما أعيدها لك يا وهيب، انزل، ما راح أعيدها لك. نزلتك خلاص. أنا قلت لك سجل وعدت عليك 600 مرة، وش أسوي فيك يا محبة؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله، حياك الله. شيخ الله يرضى عليك، أنا شفت رؤيتين كلها في الحرم، تسمح لي. الأولى رأيت إني بالحرم، لقيت نفسي دخلت في أماكن صلاة الجنايز، لكن الجنايز اللي شفتها بالرؤية هي جنين، الحجم هو حجم الكف، ما أدري كذا بالحرم. معلش عيدي علي. كأني بالحرم ولقيت نفسي دخلت مكان صلاة الجنايز. الجنايز اللي شفتها في الحرم اللي هي جنين اللي حجم الكف. أنا في الحلم أقول يا ربي هذول أفراط، يعني لحظة بالله يا محبة، باقي مخي في اليمن، أبغى أرجع ثواني. لا إله إلا الله، والله راح اليمن صراحة، راح مع الرجال. طيب صلي على النبي وارجعيني من جديد، معلش. أنا شفت نفسي إني بالحرم ولقيت دخلت مكان حق صلاة الجنايز، لكن الجنايز اللي شفتها هي جنين اللي حجم الكف، وكني بالحلم هذول أفراط بدون كفن، كأنهم فوق بعض، عددهم فوق 30 تقريبا. المنظم يقول لي صلي عليهم عادي. أنا خفت من داخل، بس يوم جيت أصلي عليهم جت حمامة سوداء نزلت من فوق، تبي تخوفني، تهجم علي وتطلع صوت يعني تخويف علي. قام العسكري طردها وقال لي ما عليك صلي. كنت جت أختي تقول لي شفت سبحان الله ماسكة راس هذول الجنين. طبعا ما سمعت آخر شيء، ما سمعت. جاء العسكري وطردهم وبعدين طردها قال لي صلي لا تخافين. أي بعدين تفك لقيت أختي ماسكة راس من هذا الجنين، تقولي شفتي سبحان الله شكله غريب، لكني بودعه بنظره آخر نظرة قبل ما يصلون عليه بس، وانتهت. أنت متزوجة؟ متزوجة يا محبة؟ لا غير متزوجة. سبق الزواج ولا ما سبق؟ ما سبق. تجاوزتي 30؟ إيه تجاوزته. تجاوزت 30 بكثير، يعني مو داخل إيه. 40. أي صح، قربت على 40. أي. أنت دخلتي دروس تحفيظ القرآن؟ إيه في الحرم في الصيفية هذه. حفظتي شيء من القرآن أو أجزاء كثير؟ حفظت تقريبا 5 أجزاء. ما شاء الله. وأحيانا تتفلت منك بعض الآيات أو بعض الصور؟ صحيح. طيب متى شفتيه؟ وقت دراستي الصيفية في الحرم، يعني قبل أسبوع. قبل أسبوع، تمام. طيب أعطيني المنام الثاني، هذا مبشر جدا بزوال أمر سيء في حياتك، أنت ما تحبين هذا الأمر، راح يزول. الحمد لله. الثاني يا شيخ إنه في شاب معي في داخل الحرم، كأنه متشابكة أصابعي مع أصابعه، وكانه عيدي علي. شفت معي شاب في الحرم، كان يتكلم معي ومتماسك يديني مع يدينا بس طريقة متشابكة يعني بقوة، كان بيننا ألفة وبيننا كذا مودة، كنا نعرف بعض، يستشيرني وأنا أفيده بمعلومات، فهو صغير بالعمر وياخذ مني معلومات، كأني أقول بداخلي يعني إذا يديني اتشابكت معاه وش بقى، يعني أحس ما بقى بس قدم لي يعني يخطبني. تألفت معه كثير. بعدين شفت أمه وأخته جو معاي قالوا لي صلوا الصفوة الأولى، قالوا لي راح يصلوا فينا. ما سمعت. جت أمه وأخته وإيش؟ قالوا خلينا نصلي بالصف الأمامي. نصلي إيه؟ الآن بتقيم الصف، اللي راح يصلي فينا ترى أخوي، هو قصدهم اللي قبل شوي كان متماسك يديني، ترى صار هو إمام الحرم، هو اللي راح يصلي فينا هذه الصلاة بس. في المنام عرفتي اسمه ولا ما عرفتيه؟ لا ما عرفت. يعني ما ذكر اسم هذا الشخص في المنام؟ لا ما ذكر. طيب أنا أبشرك بأمرين. هم أنت شايلة هم مو بشوي، في خاطرك هم جدا وما اشتكيتيه على أحد، يمكن أحد يعرفه، مجموعة بسيطة جدا غصب عرفوه، لكن أنت شايلة هم. وهذا الهم أنت قاعدة تكافحينه وتطردينه بذكر الله وبقراءة القرآن وبالعبادات وبالاستخارة يعني وبترويض النفس وبتهدئتها دائما باستمرار. هذا ديدنك دائما حتى تهدئين. هذا المنام الأول، وجزء من المنام الأول ويتبع المنام الثاني هذا زواج من شخص ربما يكون من حفظة كتاب الله، وربما كذلك يكون بنفس السن أو ربما يكون أصغر من سنك،
وربما هذا الشخص يتقدم حبا فيك وفي اللي أنت تقدمينه، والله أعلم. نعم. الله يجزاك خير يا شيخ، شكرا. ما تقول شيء؟ بس أنا طول الفترة وأنا في الدورة الصيفية كنت أرقي رقيتك يا شيخ في الحرم. نعم. أسأل الله يوفقك. قولي آمين. قبل. آمين يا رب. الله يجزاك خير. الله ييسر أمرك. أسأل الله العظيم أن يرزق كل أحد على وجه الأرض، أن يرزقه أمنيته التي يتمناها. استودعك الله.